وين؟ كفو، ليش بعده؟ عوف هذه. لك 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 لك. حباب جاي يطوف علي، والله جاي يطوف. هو وينه؟ دا تسمعي؟ وينه؟ اي والله جاي يركض. جاي اشوف، اوقف، راح انزل، تبقى فوق. هذا جوز bot. اريد kill، هاني نذل. اريد كلات. السلام عليكم، كيف حالكم؟ حلقة جديدة من ببجي. شباب، حلقة راح تكون جدا جدا ممتعة ومشوقه، فاتمنى تشاهدوها كاملا. اللي لعبت مع YouTuber عراقي وجلدنا ال game جلد، بس هو خطيه ما قدر يكلت، ما قدر يكلت شنو، ما قدر يقتل. جلدتهم كلهم. فشات الحلقة وبس. كمان bot cam my friend، I kill you، I kill you man، I kill you. He will kill you. My name horrible. My name مرعب. وقف وقف وقف. حنزل حنزلكم بالكابينات هاي الثلاثة. يلا وندخل بنص المدرسة هاي الحمراء، بكيفكم، بس بعد ندخل بنص الحمراء قبل نموت شوية، بنصفح ونلقط بيهم. نلقط شنو؟ تمن؟ اي اي تمن، اي تمن، اي تمن. ايش تردين؟ ما عاجبك طلع، يلا ما عاجبك طلع، يلا. ايش فيك؟ انا ما داخل. كيفي؟ ما اعطيتني شو اسمه. شنو بصفنا؟ والله لو انشر هذا الفيديو تقولي لي انا ببيت الخلفوك، انا الا عليكم متابعين. انا مو بقرية الخلفوك. ولا رشاش. شو شو اسوي؟ وفياتهم نزلوا squad. متوا؟ هذا هنا الامة العربية كلها. طيب we gonna die. GG. واحد dead. سويت له surprise motherfucker، شلون؟ كفو. شو اسمها؟ وانا ذاك صاحبه. اوف، بعد الاسلحة اللي عنده هذا الكلب، ها شو من جايبين؟ انت first med kit، حياتي يطلع لي بالسنة حسنه. هم وين خلصوا ولا بعدهم؟ ومرض قصدي اسم الله. خاب منشوله وفلاونزا البارحة، من رحت من كمل طلعت رحت. وين هم هذولي؟ وانا متعصب قعدت. سويتي؟ تبحتي؟ ايه تبحت يعني، ما سبحتي، تبحتي ها. لا الله يحفظك. اقول لك خلصوا ذول هنا؟ خلصوا ريحة بيتنجان لو بس يمي. بيتنجان؟ اي والله شو الريحة ابويا. تسوي له اقعد. تعال هذا يريد سلاح. انا عندي هاي شو اسمها؟ دقيقة دقيقة، اكو ماشي يمي. هاي انتي. انا هم ما شفت الرقم على راسك، قلت ها منو يمي؟ الرقم على راسك. قلبي. لك ام اي ولك واقفة بصف وانا واقفة بصفها، ابغى اقول هاي ما ترمي، وهي هم تباوع لي خطيه المقروده. مرض. طب ايش بيك؟ اللي صحة صحة. صحة صحة. سد الباب بوجهي، خرب حظك. موجودين. اوه فريش على قولة المصري الصعايدة، اديني اديني. اكرامي ورانا واكرامي قدامي. فت سد الباب. صاحبي فتحته. صعدت فوق. وانا ما حصلتك. وينهم هم؟ ذاكم بال 210. ذاك اثنين طلعوا. ابن الشرد من ضرباتي. صاعد هذا ما عندي scope، مشكلة بدون scope. تعال تعال هاك. هاك. هاك هذا 4. كفو. شنو؟ لا 4 كافي. يفي بالغرض. قعدت واحد. كفو. سووا لهم هجمة مرتدة يلا. هذاك واحد بالصاحب يجي قومه. خلنا فنشه، فنشته. بال SW بالعمارة. اوف جتي بصفة. اي okay شفت المكان. جات واحد صاحب الفوق. واقف قنبلة، قنبلة المرعب، قنبلة. لا يلا طب طلعت. جوا جوا. واكو واحد فوق واحد جوا، بالكم. كفو. اكو هجوم مرتدة صار. غير انا قتلته؟ لا القمل. اكو واحد فوق بعده واقع. اسوي له revive. لا لا لا. لا لا هذا رستن مات. هذا finish. لا عشان ما جاني kill. ليش؟ finish ام الخلفوه. down baby down. طبق القوات الخاصة المسلحة العراقية. أين هم؟ أين هم؟ أين تفروا؟ لا تضرب. شقيت الفانيلة؟ جيت أقول. شنو هو؟ واحد يمه. وين؟ كيفو؟ ليش بعده؟ عوفه ذي. لك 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 لك. حباب جاي يطوف علي والله، جاي يطوف. هو وينه جالس تسمعي؟ وينه؟ اي والله جاي يركض. جاي اشوف. اوقف راح انزل تبقى فوق. هذا جوز bot. اريد kill. هاني نزل. اريد كلات. جاي علي والله حتى روحي راحت. تعال تعال على ال drop ها. يلا امشي. يلا. ما حد نازل هنا. ما حد نازل. قاتل ستة، شو تريدين بعد؟ هذا غلقتهم ما يعطي مجال والله. 70 هيك يعني server كله ينزل جوا. وبقوا 34 ما ادري وين راحوا العالم. حسين طلع ما يعطي مجال. والله حارة حتى سخنت. لا يغرك كل شو اسمها الدرع اللي بالهذا، لا ما عليك. ما صار لي الجنطة ادر. ابا يا تريد جنطة ايفل. جنطة ايفل. ويا جنطة level 3 بعد شنو؟ مو هاي جنطة 3؟ اي بيها 3 وبيها شو يسمونه؟ بابا با جنطة ايفل والله عبالي بنية، طلع ولد اخر حرة. عنده خدود ها؟ يلا لوته لوته. عضي بخدود. اي خلوها. هو انها كذا عضعض بيظل يصيح عليها. عضي بخدوده. والله هنا احنا يجينا واحد يقتلنا ثلاثة easy kill. لوتو يا عمي لوتو. اوف اوف ماكو شيء لقط، ما لقطت اي شيء. هات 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 scope 6 تعال هات. شوف هاي الثالث والله scope 6 تريدين؟ هات 4 يكفي. لا لا يا معود سمعت لك 4 احسن من ماكو. لا تعال جيب سكوبه، اني سكوبه. 4 شمرتها؟ اخذتينا ما اخذتينا 4. شوفي شوفي يعني ما اخذتي. واذا نشرت هذا، اذا نشرت هذا الفيديو غير راح يحجون عليك هالشيء بالتعليقات، اظل بس امسح انا. kill هذا kill ما يحتاج. هذا bot. سوينا اناني. الله عليك المرعب، لا المونتاج لا تقطع اي شيء، خلي الفيديو كامل لان انا ما عندي. بس هذا خل اضربك بوكس حتى اريح قلبي، اريح ضميري. بيت الشغايات الشغايات. ها سمعت قنبلة اشرد. شاقه وياك مرعب. اناني ما يتحمل شقه. احنا بالقصب تمشوا، الدائرة مو يمنا امشوا. مو لا والله الدائرة احنا جاي نفترض. وحي مشينا نروح منا نروح منا. يلا امشي. يلا اوف اوف. ها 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 مو هيك راح يكمبرونا الثولة. طلق زايد ها. حتى لو اي عند 400. كم واحد كاتله؟ يا صف قبالي هذا القصف خرب اني. شفت القصف؟ انا فات بصفة بصفها، طب نزل بصفنا. بس قام كان عندي ايفون من كيفه ال iCloud انمسح وقفل من كيفه، مشي من كيفه سبحان الله. صدق؟ والله قلت بعد انا استخدم ايفون، جيب لنا صيني، جيب اسفل تليفون طيني، طيني شنو؟ صيني. الله اكبر، قبل شوية بس طيني. سحق سحق. لك وين هذول المسارات؟ وكم واحد باقي؟ باقي قليلين باقي. فجرك. BM 249. شنو؟ شنو شبسه؟ ما لحقت كل شيء اشيل، انا اول واحد فيكم. احيي كل شيء ما شلت. بنين بنين صايرة نقريه، صايرة عندي قنبلة ما ادري. ترقص بابا، وين الله ويطقوني headshot واخلص من عندك. يلا يا اخي خذ free يعني بس. يقول احيه انا وصلت اول واحد وكل شيء ما خذيت. كل شيء ما خذيت، باوعت عليهم دست ال tab دا ادوس على الماوس كله اختفى. احي هات تليفون بس، ما انت الوحيد اللي لو تسرع بالشاشة قبل طق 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 لونت كل شيء. هذا يضرب، تعالوا له. انا قرية خرب. وينه؟ بابنا. انت شنو انت؟ انت شنو؟ وانا افتر 360 بالماوس. هو وين العالم؟ شو ماكو معقولة ما حد دروبات؟ لحقت بهذا الفيديو لوتنا الدروبات كلها. بنين بنين والله عالم بنين بنين. وينهم؟ ما تفيد ما تفيد. يا الله بي فدوم شي سلاح بخير. بنين والله اذا بي قناص وخذيتي والله اطردك النجمة عندي. وش بنين؟ شنو ارنب ما يتلاقى عليه. شنو بي؟ ما لحقت اخذ، ما اعطي الطلق، ما اعطيها الطلق، ما اعطيها الطلق، ما اعطيها الطلق والله. اعطيها الطلق، اعطيها اعطيني M 24 راح نموت. شايل الهم، شايل ال M 249 وش اسمها؟ والاوم. احيه اقوى سلاحين، شو القضية؟ تعالوا لك انا شفت هذا الام. هاك طلق، هاك طلق. طلق مال اوم. بعد خمس طلقات. بنين بعد خمس طلقات جيبيهن لو صرت طلابة شعريا. اسمع الصوت، واحد يمشي. وقف وقف اكو مشي اكو مشي. اها والله عرفت، زرفني واحد، وينه ما ادري. ليش بنين؟ تعاي عوفي، تعاي قوميني، تعاي. دقيقة دقيقة دقيقة، انا عندي cover. كفو مبطحي. ليه صوته شو راح؟ شنو وصلت؟ لوص قنبلة جتي. هاي انت شمرتها؟ كفو. لا اشوفها بصف راسي. هاي شنو؟ هاي منو؟ هاي شو بس علي؟ اقول لك اكو واحد دا يشوفني لو شنو هاكر لو شنو، والله ما دا افتهم. شلون دي يضربني؟ علقت اللعبة. من تطلع بدل مكانك. ترى والله حصل حصل. لك وين هذا الكلب؟ هو فوقي. اوف خبطت. هو بس واحد. صوت. لا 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 team. هو ما اقدر اقنص منه اني. احيه راح افتر، راح افتر. بنين بنين اطلع من هناك، تعال افتري. طلعت بالرمان. واحد كله دروع زرفها. ما شفته من بطح لابس الخضرة يمكن هنا. ما ادري بس ما بين. زرف كله دروع، level 3 صارت صفر. انا حزين. كوت ماي جاد. خلنا نشوف والله راح يطقني هو. والله وينك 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 حيوان؟ ضربك؟ افكاري خلينا نفتر لك. اتوقع شفته بال60 بال60 منبطح يمكن. يا اخي والله ما ادري، انا شفت فشي يتحرك، فش دا اضرب على عمي بلاش. اها اها من ورا مو؟ كار رقعها بكار. خلي سلاحك وراك اطفري، اطفر خويا عمري. هسه منين والله؟ من ورا، من الاي كان طلق من الاي عنده كار. افتريت له انا، هذا افتريت له. تمام انا وراك، انا مكاننا ما بي cover. okay تعال تعال، اذا طقني هذا ترى ما يرحمني تدري؟ يلا وراك. الواد يصير غريب عليه. بنين خت لي جوا بالبيت. اي كفو. زرفها زرفها البنين. بنين دير بالك راح تموت. بنين وقعت؟ لا. وينك؟ اوف انا قبلك يا حلو 10 قتلته. اوف على الموارد اللي عنده. okay خلينا نكض هذا بعد. بعد ابو الكار ابو الكار ابو الكار ابو الكار. اي غير مكان. وين ابو الكار؟ اللي افتح بطنه بالكار او من اماكن. شنو؟ سكتي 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 سكتي. ايش؟ اها قتلته؟ وراي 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 وراي. لا وراي. وين قتلته؟ طقني. دير بالك نايم. وانا ما شفته. والله عرفت هذا طقيته مو هو. دير بالكم نايم. وين؟ ها شفته. ديت. بسرعة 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 اشمر لك. ما عندي دخانية. شال رمانة بس. حقومك. طبعا ضربني واحد، اكو واحد بال 220 سقطني. ايه بنين عندك cover مو؟ ايه جاي جايج. اوف ال hero نقذكم. ايوه انا حسب بالي قدامي صار وراي طالع. يا اخي كل ساعه اخذ دروع ويفلشوها والله خبلوني. كل ساعه مبدل درع وزرفوه. بس هذا طاح down مو؟ طاح اثنيناتهم. لا اثنيناتهم فنشتهم. يا اخي ابو القناص وانا تشتغلوهم بال 220. بس خلنا نشوفه. داره إنه داره إنه خليه. وين الطيب AK؟ خلنا بالنص. شفته. بس سوي ال enemy. عبارة ال zone. قتلته. الله الله لك شنو هذه AK مو قناص هم. ولك سوي لي enemy اذا طق لي واحد الله اكبر. كم واحد كاتل لك؟ اوف اوف واحد ورانا خال كاتب. شفته. لا بالي دراجة. طلعت دراجة مو هو. احيانا مش من رمانة. هذه شو من رمانة؟ ما ادري قريب علينا كلش. يندل مكاننا يعني. First med kit. هلا لقيت القناص يا اخي هسه تجيبوه بقت بس ما يحتاج. لا صغير تريده القناص هنا تريدوه M 24. وقف خلنا تستعمل القناص اللي عندي هنا وبعدين. هذه شو من رمانة بنين انتي؟ لا تحرك يشك ما عندنا cover. شقوك على السده وتحتك. بدي تروح اريد لك. كم واحد بقى؟ بقوا 4. احي 4. خليك بالدائرة خليك بالدائرة. شوف 70 بالدائرة كفو. ارجع ارجع يا محمد. دائرة صغرت سوا غصبا ما على خشمه يجي. والله لا 24 ولا طلقة. Okay. كلنا من بطحة وداعتك ما فينا. يلا ال game لنا ال game لنا ان شاء الله. يا اخي المشكلة هذه الصعدة ما اقدر انزل ماس جوا حتى اشوف. هذا واحد انبطح. ما مات؟ جماعته جوي. واحد knock. ثاني knock. ثلاثتهم dead. بقى واحد. هذا بقى واحد لو اثنين. ها واحد خل كاتب. ياتي اقعد. الله. ولك عوف لي واحد خرب انه. ولك هاي الحاسبة والله حلوة. والله تعال شوف الاسلحة، كار والقناص اول شيء كل شيء ما اخذت، خليني على M4 وال AK مقتنع بيهن. بقى بس واحد. هذا كان الشم الرمان طبعا. ورانا وتلقى يا GG، ما ادري من قتل بس GG. كفو انا قتلته. 13 kill. خبط ملوك خبط ملوك. ولك شنو خلينا خرب انه. ما يلا 1-2 خزيتونه. subscribe يا غليم.